جيت في اطار واحد الندوه اللي كينظموها النساء الاتحاديات في الدار البيضاء، وهي كتجي في سياق واحد المرحله مهمه من تاريخ الاصلاح التربوي ببلادنا، اللي هي مرحله ديال مناقشه مشروع قانون الاطار اللي كيهم اصلاح منظومه التربيه والتكوين. وهو مشروع كيهم قضية ذات أولوية وطنية كبرى في بلادنا، على اعتبار أن المغاربة انتظروا، هناك انتظارات، هناك تطلعات لتفعيل هذا القانون وجعله إلزامي، ونظرا لأن المنظومة التربوية التعليمية تعيش مجموعة ديال الاختلالات، وبالتالي توضعات مجموعة ديال التشخيصات. والآن هذا قانون الإطار جاء ترجمة للرؤية الاستراتيجية 2015-2030 التي صادق عليها المجلس الحكومي ثم المجلس الوزاري، واللي هي مثار النقاش الآن من أجل تجويد هذا القانون وإغنائه وإثرائه. إذن وجودي اليوم جاء في هذا السياق ديال شرح هذه المقتضيات، هذه الأبواب ديال هذا القانون اللي كيضم 60 مادة، واللي كيهم كل مجالات التربية والتكوين من خلال إرساء مدرسة جديدة تقوم على الإنصاف والجودة والارتقاء بالفرد والمجتمع. بالنسبة لنا حنايا في النقابة الوطنية للتعليم العالي منذ تأسيسها تقريبا منذ الستينات، ونحن نطالب بإصلاح المنظومة ديال التعليم العالي. إصلاح المنظومة ديال التعليم العالي نظرا للوضعية اللي وصلنا لها الآن، واللي هي واحد الوضعيه اللي ما يمكنناش نكونوا، اقل ما يمكن ان نقوله هو ما يمكنناش نقولوا بانه رحنا مرتاحين لا كاساتذه ولا كمسؤولين ولا كاباء على الوضعيه اللي وصل لها التعليم العالي، وبالتالي كنا نطالب دائما باصلاح المنظومه ديال التعليم العالي. الان بعد ما كان المجلس الاعلى ناقش وأقر رؤية استراتيجية، جات الحكومة اقترحت قانون الإطار. هذا القانون الإطار المفروض هو اللي غادي يكون يدبر المنظومة ديال التعليم ككل برمتها. هنا كاين بعض المسائل اللي هي إيجابية داخل قانون الإطار، ولكن هناك عدة أمور اللي لابد يتم تعديلها في البرلمان، لانه ما جاتش بالشكل اللي حنا كنا تنتمنى. الا خذينا على سبيل المثال انه بعض النقاط اللي بحال التعاقد مثلا، هذا ماشي محله في القانون الاطار. التراجع المجانيه ما كانش خصو يكون في قانون الاطار، على الاقل بالنسبه واش كاين، يعني كان خصها تكون تدار دراسه من قبل وتاكد الناس وشحال الدخل ديالهم وعاد تجي من بعد، ولكن ماشي تتشرعها في قانون الاطار. كذلك بالنسبه لتوحيد التعليم العالي، اللي هناك تراجع في هذا المشروع قانون الاطار، هناك تراجع بالنسبه للميثاق. الميثاق كان اكثر دقه وكان اكثر حزم في توحيد التعليم من الصيغه اللي جا بها قانون الاطار.